السلام عليكم. بعد انتظار ومرور ما يقارب 9 سنوات واخيرا تم اطلاق لعبة ديد ايلاند 2، لكن تحت مخاوف وقلق جميع اللاعبين، لانه اللاعبين اتجرعوا كثير من مر تأجيل الالعاب اللي نهاية مطافها بيكون اخطاء برمجية او بتطلع اللعبة مش بالمستوى المطلوب. ولكن انا هون مش جاي احكي عن مراجعة اللعبة بسلبياتها او ايجابياتها، لانه كثير من المراجعين شرحوا هذا الشيء. انا جاي كالعادة اشرح قصة اللعبة او افصلها تفصيل للاعبين اللي عندهم حب المعرفة بكل صغيرة وكبيرة في عالم الالعاب. لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل زر التنبيهات. في عام 2019 تحديدا في شهر يونيو صار شيء غريب في لوس أنجلوس، الأمر اللي أدى لتحويلهم لكائنات زومبي وأكلت لحوم البشر. وعلى عكس الألعاب الثانية، هاي اللعبة كان يتم إجلاء الناس من المدينة عن طريق الجيش، لأنه ما كان حدا عارف سبب تفشي المرض اللي طلع بشكل مفاجئ، وتزامن مع مجموعات هزات أرضية وزلازل غريبة. وتم إضافة مجموعة نقاط تفتيش في المدينة عشان يعملوا على إجلاء الأشخاص السليمين من المدينة، وبنفس الوقت يحافظوا على الأمان بهاي الفترة. ولكن الموضوع زاد عن حده وغرقت المدينة كلها بالفوضى. وهون بنوصل للنقطة اللي راح تسمح لنا نحكي عن قصة اللعبة. بداية اللعبة كان من المقرر انه في طيارة راح تغادر لوس انجلوس، ولكن شرط المغادرة يكون مع المسافر تذكرة عسكرية واللي بتبلغ قيمتها 150 ألف دولار، زي ما شفنا طابور الاشخاص اللي بيتم اخلاءهم عند نقطة التفتيش. بعدها بظهر مشهد فتاة اسمها آمي، كانت تركض باتجاه نقطة التفتيش وبتحكي للعسكري انها قطعت مسافة 20 كيلومتر من بين المصابين. بعدها نتعرف على الشخصية الثانية واللي اسمه ريان، وكان هدفه العودة لشقيقه الاصغر اللي انترك في فرينسو قبل اندلاع المرض، بحيث انه بيلتقي مع آمي في احد الحافلات المكوكية، وشافوا الناس بتعرضوا لهجوم من قبل الزومبي داخل الحافلات. بعدها بيجي المشهد على المحتال برونو مع احدى الهزات الارضية، وكان بيلتقط صورة من هاتفه لتذكرة احد المسافرين اثناء خوفه من الهزة الارضية. ننتقل مباشرة لمشهد كارلا صاحبة سباقات الدراجات النارية، وهي متجهة لعند الطيارة، وبعدها بتم اغلاق باب الطيارة من العساكر، وبقرروا انها تقلع بحجة انه الارض صارت هشة والمصابين تحتها تخطوا الحواجز. بعد الاقلاع بنتعرف على الشخصيتين الثانيات يعقوب وداني، واللي تمكنوا من الصعود للطائرة بشكل متخفي وانضموا لركاب الطائرة، وانتابوا من الفرح انهم تمكنوا من النجاة والخروج من المكان سالمين. ولكن الفرحة ما تمت، لانه احد المعجبات شافت نجم الهوليود روبرت ستيل على متن الطائرة وحبت تاخذ معه سيلفي، الا انه طلع مصاب بالعدوى وهجم عليها وعضها على متن الطائرة، الامر اللي ادى لابلاغ الجيش الامريكي واسقطوا الطيارة قبل ما يوصلوا لمكان ثاني وينقلوا العدوى. بعد لحظات من سقوط الطائرة بيظهر بطلنا وهو مصاب وبايده علبة اسعافات وبيبدا يعالج بنفسه. وبعد محاولته الخروج من الطيارة وفتح الباب بصادف 3 أشخاص ناجين، وهم الممثلة إيما جاونت ومساعدها مايكل وشخص ثالث كان ينزف من إذنه اسمه روني. وبسمع صوت أنين أشخاص تحت حطام الطيارة، وكان وضعهم سيء جدا. إيما بتحكي لهم إنهم لازم يغادروا المكان لأنه الأصوات بكل مكان، إلا إنه البطل بحكي لهم لازم يساعد الناجين اللي ظلوا، وبتكتب له عنوان بيتها على إيده وبتغادر المكان برفقة أصدقائها. بالفعل أثناء محاولته مساعدة الناجين واللي هم زوجين بجانب بعض، للأسف بيتم عضه في إيده من قبل الزوجة لكونها بتطلع مصابة. بعدها بقرر انه يروح على العنوان اللي كتبت له اياه ايما، وبعد مروره بالمخاطر بتمكن من الوصول للعنوان. مايكل ومدبرة المنزل اندريا بشوفوا البطل مصاب، وبتحاول اندريا انها تطلق عليه النار، لكن بتيجي ايما وبتمنعهم من قتله وبفقد وعيه. وبعدها لحسن الحظ بيستيقظ البطل مقيد بسرير، وكان واضح انه الاصابة مش ناقلت له العدوى، وبطلب من ايما انها تفك قيده لكونها تاكدت انه مش مصاب، ولكنها بترفض في الوقت الحالي لغاية ما تتاكد 100% انه مش مصاب. في هاللحظة بدخل عليهم مايكل وبيحكي لهم انه المنزل تم اختراقه من قبل المصابين. ايما بتحكي لريان انه قيده مفكوك وبيقدر يتحرك، الامر اللي بخليه يطلع يقاتل الزومبي في ساحة المنزل ليخلص عليهم كلهم ويأمن البوابات الخارجية. بعد ما يخلص بتوجه للطابق السفلي عند ايما ومايكل، واثناء محادثتهم بتم اقتحام المكان من قبل شخص كان بيحمل بايده بندقية صيد، وتبين انه اسمه سام وهو صديق قديم لايما من الجزء الاول، وبوضح لايما انه سبب عدم اصابة ريان بالعدوى كونه محصن زي ما هو سام بالضبط. وبعد ما عرف ريان انه محصن حكى لسام انهم لازم يحكوا للسلطات عن الموضوع. سام رد بطريقة سخرية: إذا كنت حاب تتشرح بلغهم. إيما والباقيين رفضوا الفكرة لعدم وثوقهم بالسلطات وخوفهم من الزومبي اللي معبين المدينة. وخلال محادثتهم كشفت إيما عن مركز علاج وإخلاء للمصابين في فندق هالبرين، وقرر بطلنا إنه يتوجه لهناك متوقع إنه الجيش بعده فاتح المنشأة، لكن للأسف بعد وصوله لهناك بتفاجأ بإنه المنطقة تم اجتياحها من قبل الزومبي وتدميرها بالكامل. بعد دخوله الفندق بسمع صوت شخص بيحكي على الراديو إنه تم نقل مركز العلاج لفندق ستيرلينغ في سانتا مونيكا، وقبل ما
يغادر المكان بيكتشف انه بركة السباحة اللي في الفندق كان يستخدمها الجيش لإذابة الجثث الميتة من اثر العدوى، وكانت مليانة بالمواد الكيميائية الكاوية المسببة للتآكل واللي بتعمل على تذويب الجثث، وكانوا يحولوا نفايات البركة في الصرف الصحي اسفل لوس انجلوس. كان هذا الحكي كله تحت اشراف الرائد بوكر اللي ذكر هذا برسالة لقائده وطلب منه تنفيذ اجراءات اكثر قوة وصرامة، وبعثر على اوراق بتحكي انه كان من المفترض يتم حفل زفاف بيكي روسو وإيدن أوكنور في الفندق لما استولى الجيش الامريكي عليه كمركز اجلاء، ولكن الرائد وقف حفل الزفاف بعد ما تفشى المرض، الا انها بيكي كانت رافضة امر الرائد وتزوجت من إيدن، ولما انصاب زوجها تم رميه في البركة المذيبة، وبعدها انصابت بيكي وتحولت لزومبي ضخم بيرتدي فستان عرس وقتلت الرائد بوكر. اثناء تواجد ريان في قاعة الرقص عثر على جهاز اتصال وتواصل مع الدكتور ريد، واللي عرف عن نفسه بانه جزء من مركز السيطرة على الامراض في لوس انجلوس، ولما حكى له ريان انه محصن ضد المرض انصدم الدكتور وطلب منه يتوجه لعنده عشان برنامج اللقاح. بعدها بتم مقاطعة الاتصال بسبب حضور جثة العروس العملاقة بيكي، وبعد مواجهة عنيفة بتمكن من هزيمتها وبرجع لمنزل إيما وبحكي لها عن التطورات اللي صارت وانهم لازم يتوجهوا لفندق ستيرلينج. إيما بتحكي له انه مايكل مش موجود وغادر لوجهة غير معلومة. بعدها ريان بيعرف انه عنوان منزله في منطقة بيفرلي هيلز وبتوقع انه يكون هناك، وبعد وصوله لهناك بشوف مجموعة من الزومبي مقتولين ولكن مايكل مش موجود، ومن خلال بحثه في المنزل بيكتشف انه غادر لعند صديقة اسمها جيسي كوان ومباشرة بتوجه لعندها عشان يشوفه، وبعد وصوله وحديثه معها حكت له انه مايكل توجه لاستديوهات مونارك للافلام، ومباشرة بروح لهناك وبلاقي مايكل اللي خاطر بحياته وكان رايح يجيب جائزة لإيما موجودة هناك. بعدها بيجي اتصال من سام لريان وبحكي له انه في احد المناطق قاعد بيجمع سلاح وبطلب منه يروح عليه، وبعد ما يقابله ويجمعوا الاسلحة بتوجهوا لمنزل إيما وبتفاجئوا انه مايكل تم عضه من الزومبي. مايكل بتحول وبتم قبله من قبل ريان قبل ما يعض حدا ويعديه. إيما بتتضايق كثير على مايكل وبتطرد ريان من المنزل بسبب قتله لمايكل، وبقرر انه يغادر المكان ويتوجه لفندق ستيرلينج لوحده تحت توسل اندريا وسام له انه يظل معهم، لكنه اخذ قراره وطلع واخذ طريقه من خلال الصرف الصحي. واثناء مسيره بقابل وحش متحول وفجأة بيظهر شخص وبفجر هذا الوحش وبيساعده، واثناء تواجدهم مع بعض بيعرف عن نفسه بانه اسمه باتون وانه طيار سابق في الجيش الامريكي، وانه تم اسقاط مروحيته وانصاب بحروق عملت شكله هيك، وبحب يظل منعزل عن الناس وبيقضي وقته في مشاهدة الافلام. بعد طلب ريان من باتون انه ينضم له برفض وبحكي له انه حياته صارت فقط لمشاهدة الافلام وهذا مكانه الخاص. ريان بتركه وبكمل طريقه عبر الصرف الصحي وبشوف بطريقه اعشاش ولحوم ودماء بشكل كبير، وراح احكي لقدام سبب هاي الامور. اثناء مسير بطلنا على جسر داخل ممر الصرف الصحي ببلش الجسر في الانهيار، وفجأة بتظهر فتاة اسمها كونراد وبرفقتها كمان شخصين بتحكي له انها كانت تدور عليه وانه في بينهم تواصل وشيء مشترك، واثناء حديثهم جميعهم بصير الدم ينبض في جسمهم ودقات قلبهم تتزايد وعروقهم تطلع على جسمهم ولون عيونهم بتغير، الامر اللي بدل على انهم جميعهم محصنين وبينهم توارد خواطر. بعدها بتم اسقاطه عن الجسر ولقى حاله محاوط بالزومبي، ولكن فجأة نشط جواته غضب خلاه قوي وقدر انه يقضي على الزومبي وكمل طريقه وطلع من الصرف الصحي. بمتابعة بطلنا للطريق بيلتقي بمجموعة من الناجين ومن ضمنهم شخص اسمه أليكس وبطلب منه مهمة جانبية، وفي هاللحظات هاي بيجي اتصال هاتفي من إيما وبتحكي له عن ندمها انها طردته من المنزل وانه مرحب فيه باي وقت. بعد ما ينتهي ريان من المكان بيسأل أليكس عن طريق فندق ستيرلينج وبحكي له انه لازم يروح من طريق المنطقة الخضراء. بالفعل اخيرا بوصل وبلتقي بالدكتور ريد مع مجموعة من الناجين وبحكي له الدكتور ريد انه بده يرسله عن طريق مروحية لمنطقة كولورادو، وبحكي له انه بده يروح يتواصل مع المسؤولين عشان يبعثوا المروحية اللي بدها تنقله لهناك. بطلنا باخذ غفوة وبرتاح، بس يصحى بيسأل الحارس عن الدكتور وبتحكي له الحارس انه الدكتور مش موجود وانه راح يشوف شخص مصاب. بتوجه لمكتب الدكتور ريد عشان يشوف ايش صار معه، وبحكي له الدكتور انه مركز السيطرة على الامراض بطل مسؤول وانه الجيش استلم القيادة وانهم ما راح يوافقوا لنقله على كولورادو الا اذا تاكدوا انه منيع ضد الاصابة، لانه الجيش همهم الوحيد حجر الفيروس داخل لوس انجلوس وما يطلع منها ابدا. بحكي له الدكتور انه لازم يختبر دمه بالاول عن طريق جهازه الخاص الموجود في مركز السيطرة على الامراض عند رصيف سانتا مونيكا. بالفعل بتوجه بطلنا للمكان واللي كان مهجور، وهذا المكان بيحتوي على معلومات كثيرة لكونه هو اللي تسبب بتفشي المرض. بعد دخوله للمنشأة بيكتشف من خلال اللوحات ان المرض كان اسمه الالتئام الذاتي واللي بنتقل عن طريق الدم والسوائل. بتوجه للجهاز عشان يسحب عينة الدم من ايده، وبعد ما يسحبها بيطلع من المختبر وبحكي له الدكتور ريد انه لازم يروح على مكان ثاني في جهاز تحليل لعينة الدم، وكان برفقة دكتور اسمه بوندي، ولكن بعد وصوله للاسف ما بيلاقي الجهاز او الدكتور بوندي، وبكمل طريقه في البحث عن الجهاز في منطقة الرصيف وبعثر عليه بعد قتال عنيف مع مهرج السر، وبعدها بتمكن انه يرجع للفندق مكان الدكتور ريد. بعد دخوله لمكتب الدكتور بتفاجأ بوجود كونراد عنده وبلشت تظهر عنده الاعراض اللي شعر فيها لما كان في الصرف الصحي، وبيحكي الدكتور لريان انه اسمها لولا كونراد
وانهم كانوا يشتغلوا مع بعض في الابحاث. بدخل جيمي مساعد الدكتور بيحكي له انه بنته تيشا خالفت التعليمات وغادرت المكان، ومباشرة بطلب الدكتور من ريان انه يروح يدور عليها ويلاقيها. بالفعل بعد بحثه عنها بيلاقيها مع اصدقائها متخبين في شقة، وبيحاولوا يكشفوا مجموعة مخططات واسرار لابوها، وبتعقد صفقة مع ريان مقابل انه يمنحها بعض الوقت قبل ما يرجعها لابوها. والصفقة هي انها تحكي له عن مكان تدفق بيانات انترنت ممتد بين مركز السيطرة على الامراض ومكان اسمه مبنى النطاق، وحكت له يتوجه لمتجر OSK، وهو عبارة عن شركة الكترونيات وتقنية، ولازم يدخل كود OSK واللي معناها كونرات عشان يقدر يكشف بعض الحقائق. وبالفعل ريان بيفتح الخوادم وبيحكي كلمة السر، وقتها الجهاز بيستجيب معه وبتطلع منه كلمة معناها يوم القيامة أو نهاية العالم، وبتطلع محادثة من الجهاز بين الدكتور ريد وشخص اسمه نوح. وكانت المحادثة انه بعد فحص دم نوح اعطت النتائج الاولية انه دمه محصن وبيمتلك العلاج، وانه لازم يظل مخلي الموضوع سر لبعد ما يروح على مختبر الدكتور ريد ويعمل الفحوصات اللازمة ويستنتج انه صح او خطأ. بعد ما تنتهي المحادثة ريان بقرر انه يتوجه للمختبر المخفي للدكتور ريد عشان يكشف الأسرار المخفية. وبس يوصل للمختبر بيلاقي الشخص اللي اسمه نوح متوفي على سرير العملية، وبيكتشف إنه كان بيتم عمل تجارب على محصنين من قبله، وإنه راح يكون الدور الجاي عليه. عشان هيك سام حكى له قبل هيك بسخرية إذا كنت حابب تتشرح روح على المختبر. بعدها بظهر مشهد نوح وهو قاعد بتحول وتغير لشيء اسمه المتحول، وبيبدأ القتال بينهم، إلا إنه بالنهاية بيتمكن من قتله. بعدها بتوصل تيشا للمكان وبيهاجمها، لكنها بتطعنه بسهم وبتفقد الوعي، وبيستيقظ على صوت كونرات، وكانت تحكي له إنه مش بس محصن، وانه بتمتع بولادة جديدة وقدرات خارقة، وانه صار واحد منهم لكونهم نادرين الوجود، واسمهم نيو مين واللي هي كلمة لاتينية تعني الوجود الالهي، وانه في كارثة قادمة على العالم وهم الوحيدين اللي راح يقدروا يحملوا الانسانية. وحكت له انه الدكتور ريد ما راح يقدر يقدم العلاج لانه هذا اسمه الالتهام الذاتي، ووصفت نفسها على انها بتمتد لعصور ما إلها حصر. وبعد ما تركته يروح حكت له مهما كانت النتيجة اللي راح تطلع فيها تذكر انه عيوني عليك. بعدها بتوجب على بطل اللعبة انه يروح على الدكتور ريد عشان ياخذ منه اجابات، وبس يوصل على الفندق بتفاجأ انه غادر المكان بطيارة هليكوبتر مع بنته تيشا لمنطقة هوليود بوليفارد، وبتذكر صديقه باتون الطيار اللي عايش في الصرف الصحي، وهالمرة هاي عشان يقنعه انه ينضم لهم. تذكر انه باتون من معجبين الممثلة ايما، اتصل في ايما وخلاها تحكي معه، وبالفعل باتون وافق، ومن خلال احد القطارات بتوجهوا لمنطقة هوليود بوليفارد، ولقوا الطيارة على السطح. ولكن قبل صعودهم للطيارة سام بيشعر بالتعب وبقعد عند الطيارة، وبقرر ريان انه يروح يدور على الدكتور ريد ويمنعه من تنفيذ مخططاته. ومن خلال تتبعه بعثر على مركز إعادة الشيخوخة، ومن خلاله بيلاقي باب سري بدخل فيه وبيكتشف المختبر السري، وكان متواجد فيه الدكتور ريد وكان يعمل تجارب. وبسبب انها تيشا ما كانت مدركة لأفعال ونوايا ابوها هاجمت ريان واطلقت عليه سهم واصابته في ايده. وقتها ريان بيحكي للدكتور واجهنا بالحقيقة وشو عملت بسكان المدينة. بنته تيشا بتثني على كلام ريان وبتسأله نفس السؤال، وبيحكي لهم انه قتل الملايين عشان يوفر مليارات. وكانت هون نقطة قصة اللعبة. الدكتور رد من خلال مذكراته ذكر انه قبل 25 سنة وجد ساعة موقوتة داخل الحمض النووي للإنسان، ومن خلال احد مستنداته بيحكي انه الساعات الموقوتة عشان توصل ساعة الصفر ويبلش التآكل الذاتي للإنسان راح تكون بداية عام 2160. وذكر من خلال ملاحظته عام 2010 انه كان بيمتلك حامل فيروسات عكسية، ومن خلال فيروس HK1 راح يقدر يتحايل على الساعة الصفرية في الخلايا البشرية، وكان من شبه المستحيل انه يحدد الخلايا اللي بتقدر تعيد كتابة الحمض النووي. وكان مركز السيطرة على الأمراض بحاجة لإجراء تجارب مباشرة على المتطوعين اللي بيمتلكوا الحمض HK1 على أمل إنهم يتمكنوا من صنع خلايا نيومين. واشتروا أجهزة غسيل الكلى المعروفة باسم محركات الدم، وبلشوا يبحثوا عن متطوعين وأنشأوا منشأة خاصة سرية وحجروها عشان ما يصير تفشي للمرض. لكن باءت تجاربهم بالفشل، الأمر اللي أدى لتجدد خلايا جثث المتطوعين، وبلشوا يقتلوا بالموظفين اللي بالمنشأة. ولكن الدكتور والطاقم اللي معه هربوا ونجوا بحياتهم. بعدها الدكتور أيقن إنه البشر واحد وجانب من كائن حي ثنائي النسق، وما بيختلف عن المعبود الروماني يانوس. وبخصوص عملية الالتهام الذاتي عرفها على انه التآكل الذاتي يعني شيء بوكل نفسه وبيستمر في استهلاك حاله لغاية ما يقضي على نفسه، وهيك بتكون نهاية الإنسانية في العالم. مع إدراك الدكتور ريد لكل هالأمور ولعدم عثوره على المزيد من المتطوعين أطلق عنان الفيروس في المدينة، وكان كل شيء مخطط له، حتى كبار المسؤولين في الجيش كانوا يعرفوا. وهذا بفسر كيف تمكنوا من تجهيز كل هالحواجز والحجر الصحي، بالإضافة لأنهم طلبوا المادة الكاوية المذيبة بكميات كبيرة وحطوها في هيلبرين وكانوا يتخلصوا من الجثث فيها. الدكتور ريد حكى لتيشا أنه في مرحلة من ماضيه جرب طفل ما انولد، الصدمة أنه هالطفل هو نفسها بنته تيشا عن طريق حقن دم من يومين، ورح تتحمل عبء الحصاد كل يوم. ولكن للأسف هالجزئية ظلت مبهمة لأنه ما وضحوا كيف انولدت أو كيف تم صنعها.
هون بنيجي لاحتمالية انه ممكن تكون من صنع الدكتور ريد ولولا، لانه لولا كونراد حكت قبل هيك انه شغلها مع الدكتور ريد اكثر بكثير من مجرد بحث مشترك. وبما انه ذكرنا الهزات الارضية، فسببها بركة هيلبرين اللي كان يتم تصريف الجثث منها بعد ذوبانهم في الصرف الصحي، وهذا الامر كان يؤدي لتجمع كتل حيوية بداخل الصرف الصحي. من شدة حرارة الكتل الحيوية والضغط كان يصير انفجارات ونشاط زلزالي. وبخصوص اختفاء تيشا آخر المشهد، ما بين إنها غادرت لوس أنجلوس أو ظلت، لأنه بعد انتهاء ريان من الدكتور أخذ حقنة العلاج، وبدل ما يعالج نفسه فيها راح أعطاها لسام وتعالج، وحكى لهم يغادروا المكان وإنه بدي يظل موجود ليبحث عن تيشا أو ينقذ العالم. وبالمشهد الأخير بتظهر كونراد والأشخاص اللي معها وحكت له أنت أجيت هون عشان تيشا، وانتهت اللعبة وتركت غموض ممكن نشوفه في إضافة للعبة أو جزء جديد. وعلى جميع الأحوال هذا كل شيء كان عندي، أتمنى يكون المقطع نال إعجابكم. لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل زر التنبيهات.